عشاق الحار، جبت لكم اليوم واحد الطبق باللحم بالسوداني كيجي من داك الشرفة، حتى اللي ما كيعجبوش الحار ان شاء الله غادي يعجبوه هذا الطبق، انا متاكدة. خطير، كتجي واعر. دابا غادي نبداو البنات. نديرو السمن، معلقه ديال القرفه غادي تجيكم غير هذا هو السر ديال هاد الاكلة هذه. معلقه ديال السوداني، حيت مسمينو حنا السوداني حيت فيه السوداني. نتوما هنا الماء والزعفران. الا كنتو زربانين رميو كلشي في كوكوط وديريه يطيب، ما كنتوش زربانين خليهم مرقد شوية. كاس مخلط ما بين الزيت الرومية والزيت البلدية، تويمه عنده الزعفران ديرة، اللي ما عندهاش الزعفران دير غير ضامه ديال الزعفران راه كافيه. ما درتش ملحة حيت عندي السمن مالح، ولا ما عندكمش الزعفران والزعتر ضامه ديك ضامه الزعفران راه غادي يجيكم الماكلة مالحة. خليه حتى يدخل، بدا يدخل الطياب وذوقوا، الا خصكم مليحة ديروه. غنسد الكوكوط ديالي ونخليه حتى يطيب ونرجع معكم. البنات شوفوا كيف جا. تقدروا ديروا بهاد الحيمه، تقدروا ديروا غير بالضليعات، راه كيجي من داك الشرفي. هذا هو الشكل النهائي. شوفوا البنات كيف كيجي غزال، صدقوني كيجي من داك الشرف. كنتمنى من الله تجربوه مع وليداتكم وتردوا عليا، لانه كيجي واحد الطبق غزال.